من اول يوم وانا بقول لك استنى الدبل بتاع ليفربول واعمل تريبل كابتن لصلاح، ما بتسمعش الكلام ليه؟ ما بتسمعش الكلام ليه؟ طب نعمل اسيستنت مانجر يا عم، استنى واعمل تريبل لصلاح، اسمعوا الكلام. صلاح لوحده التريبل كابتن بتاعي 87 نقطة، الافريج اصلا بتاع الجيم ويك كله 87 نقطة. يعني متوسط ال 12 مليون اللي بيلعبوا الفانتازي جايبين 87 نقطة، ده المتوسط بتاعهم، وانا لعيب واحد بس عندي في الفرقة جابها. لو كنت مشيت ورايا ما كانش زمان ده بقى حالك، ما كانش زمان ده بقى حالك. الجيم ويك رانك الاسبوعي المعتاد بتاعي 700 الف على العالم، 136 نقطه. في حراسه المرمى كان عندي سانشيز ما لعبش اصلا، والاحتياطي بتاعه كان فابيريسكي ما لعبش برده، فزيرو نقاط. خط الدفاع كان منيل ب 60 نيله، بس اولي اينا جاب لي 6 نقط في ماتش كتر خيره. كوناتي جاب لي 7 نقط في ماتشين كنت مستني منه اكتر من كده، انا جايبه مخصوص عشان الحته دي. ولويس هال جاب لي نقطه. خط النص التريبل كابتن محمد صلاح، 87 نقطة لوحده. كول بالمر اسيست بس خد انذار وجاب لي 6 نقط. امبويمو نقطتين، روجرز نقطة. خط الهجوم كريس وود اللي جاب هاتريك في الفوز بسباعية تاريخية لنوتنجهام فورست، وجنبيه على طول خاجبو اللي ما عملش اي حاجة غير ان هو جاب لي اسيست في الماتش الاولاني وما عملش اي حاجة في الماتش التاني، 7 نقط. وبعدين ايزاك زي قلته نقطتين. تشكيلة الاسبوع الجاي هي التشكيلة، بس يا جماعه هنشيل لويس هال اللي هيلعبوا مانشستر سيتي، ومتوقع ان هو ممكن يدخل فيه جوان والماتش هيبقى رخم علشان مانشستر سيتي عندها دوافع شويه. فنزلت مكانه كيريكيز، وفي خط الهجوم مشيت خاغبو اللي كنت جايبه علشان الدبل جيم ويك. بس هتقولي طب ما عندهم دبل جيم ويك تاني، هقول لك اصبر، انت مش عارف انا لسه عملت ايه. جبت مكانه واتكنز اللي عنده برضه دبل جيم ويك. هتقولي طب يا عم ما هو مصاب وعليه العلامه الصفراء، هقول لك والله يا عم يعني ها قول يا رب. قول يا رب. في المؤتمر الصحفي بيقال ان هو ان شاء الله هيرجع، فانا اتمنى ان هو يرجع قبل الجوله ما تبدا. مشيت خاكبو علشان افضي مكان للاسيستنت مانجر بتاعي ارني سلوت اللي هيبقى عنده الاسبوع دوت برضه دبل تاني. واتمنى ان التشيبايه دي بقى تعليني وتنططني كده هوت مليون مركز كمان، لان خلاص بقى خلاص انا مش شايفكم. انا مش شايفكم، انا في حته تانيه.